أعزائي طلاب الصف الثالث الثانوي المهني الصناعي اختصاص لحام وتشكيل المعادن، أقدم لكم اليوم درسا من مادة تقنية الإنتاج الوحدة الثانية الانفرادات. سأقدم لكم اليوم درسا من التمارين الاختبارية، التمرين الاختباري الثاني والثالث. التمرين الاختباري الأول هو انفراد مدخني على الورق ثم على الصاج، المدخني بمقطع مربع. فلنبدأ درسنا. التمرين الاختباري الأول. اسم التمرين، عادة نبدأ باسم التمرين بالتمارين الاختبارية: تنفيذ انفراد مدخني بمقطع مربع على الورق ثم على الصاج وفق الأبعاد المعطاة ولحامها. طبعا سترفق برسمة توضح كافة معطيات الأبعاد. هذا البعد 100 وهنا الرمز يعني أن المقطع مربع، الارتفاع 45. هذا هو مربع أو موشور مائل بارتفاع 100. أيضا هذه القطعة العلوية هي أيضا بمقطع مربع، موشور بمقطع مربع قائم، موشور بمقطع مربع بارتفاع 45. أي أن التمرين هنا مؤلف من 3 قطع: 1 2 3. القطعة الأولى والأخيرة متماثلتين تماما. فلنبدأ بتنفيذ أولى القطعات. المواد، قبل أن نبدأ يجب أن نعرج على المواد والأدوات والتجهيزات أو ما يسمى بمستلزمات الأداء: وحدة اللحام بالغاز وملحقاتها أو أي أسلوب لحام آخر، معدات الوقاية الشخصية، أدوات ووسائل التنظيف، المواد الواردة بجدول القطع بالأشكال والأبعاد المحددة، أدوات رسم، أدوات التخطيط والعلام، مقصات، براغي، ريش ثقب، سندان، قالب. الزمن اللازم لإنجاز هذا الاختبار هو 8 ساعات. هنا سنعطي للطالب بعض الإرشادات لندله على كيف سيتم تقييم أدائه في هذا التمرين. النقطة الأولى: يجب أن يطبق تعليمات السلامة المهنية. النقطة الثانية: رسم الانفراد على الورق المقوى وفق مقياس الرسم المحدد. قص الانفراد المرسوم ولصقه على الصاج. تنفيذ عمليات اللف والثني وفق المواصفات الفنية. تنفيذ وصلات اللحام وفق المواصفات الفنية. نكمل بالإرشادات: تنفيذ وصلات اللحام وفق المواصفات الفنية. تحديد نظام اللحام وفقا لسماكة المعدن. فحص جودة اللحام وإصلاح الوصلات المعيبة إن وجدت. خطوات الحل. نبدأ بخطوات الحل. نرسم انفراد الجزء الأوسط وهو عبارة عن موشور مائل قاعدته مربع. يتم الرسم من خلال هذا الرسم. نرسم خطا هنا بزاوية 45 على هذا الخط الأفقي، وأيضا هنا خط بزاوية أيضا يوازي الخط الآخر. بواسطة الفرجار نقيس بمقدار طول ضلع المربع ونرسم قوسا. هنا أيضا نفس العملية. نرسم أيضا هنا بواسطة الفرجار بقياس 100 ملي أي طول ضلع المربع. أيضا نقيم عمودا، وهكذا حتى نحصل على 4 قطع. نتابع بالعملية نفسها بالتكرار نفسه، نفس الخطوات، ولكن هنا يجب الانتباه على الزاوية. موضوع الزاوية هنا 45 درجة كما وردت في طلبية العمل. والقطعة الأخيرة، فإذا القطعة الأولى والثالثة متماثلتين، والقطعة الثانية والرابعة أيضا متماثلتين. هذا هو شكل الانفراد بعد الرسم. هذا انفراد سهل وبسيط بالنسبة للطالب، يمكن إنجازه بسهولة تامة. بعد أن قمنا بعملية الرسم، نقص الانفراد على الورق ومن ثم نلصقه على الصاج، وأيضا نقص الصاج بعد اللصق على الورق على الصاج مع رسم خطوط الثني. فإذا يجب رسم خطوط الثني على الصاج أيضا. هذا هو الصاج وهذه هي خطوط الثني المقصود بها هنا. هذه هي خطوط الثني، 3 خطوط ثني. ثني الصاج، الخطوة التالية هو ثني الصاج وفقا لخطوط الثني لتشكيل القطعة الوسطى. إذا ثنى الطالب أو إذا ثنينا وفق الخطوط المعطاة بالانفراد السابق، سنحصل على شكل الكوع الأوسط أو المقطع الأوسط من المدخنة، المقطع الأوسط من المدخنة، وهو موشور مائل بمقطع مربع كما يبين الشكل. القطعة الأولى والأخيرة رسم انفراد القطعة السفلية وبعدد 2 لأنها متماثلتين على الورق، وقصها ولصقها على الصاج مع رسم خطوط الثني أيضا. طبعا هذه القطعة بسيطة جدا.
هي عبارة عن مستطيل طوله يساوي محيط القاعدة وارتفاعه يساوي ارتفاع الموشور. هذا هو 100 في 100 في 100 400. هنا طول المستطيل، و45 هو ارتفاع الموشور. هذا هو الصاج بعد أن قمنا بلصقه على الورق، على الصاج، لصق الورق هذا على الصاج وقص بنفس الطول نفس المسافة تماما، ونقل خطوط الثني تماما على الصاج ليتم ثنيها على آلة الثني بعد قليل. ثني الصاج عند خطوط الثني لتشكيل القطعة الأولى والأخيرة من المدخنة. سنحصل على الشكلين بعد الثني، فإذن هذه هي القطعة الأولى وهذه هي القطعة الأخيرة وهما متماثلتين كما يظهر الشكل ثلاثي البعد بعد عملية الثني. تجميع أجزاء المدخنة بالتلقيط ثم إكمال لحام خطوط اللحام بشكل كامل. فإذن التلقيط نعيد هي عملية إجراء نقاط من اللحام متباعدة عن بعضها البعض قبل إجراء اللحام بشكل كامل، لأن الصاج إذا بدأنا باللحام وأكملنا دون عملية التلقيط سيتمدد، وبالتالي ستصبح نهاية هذا اللحام مبتعدة بالقطع عن بعضها البعض، وبالتالي ستكون هذه القطعة غير صالحة بالاستخدام. لذلك نقوم بعملية التلقيط. عملية التلقيط هي بمثابة تثبيت لمحاذاة القطع مع بعضها البعض، ومن ثم إكمال خطوط اللحام بشكل كامل. عند إكمال خطوط اللحام وإجراء التلقيط كما قلنا بالتلقيط سنحصل على المنتج بشكله النهائي الكامل. هذه هي المدخنة بثلاث قطع: القطعة الأولى، القطعة الثانية، والقطعة الثالثة. ننتقل أعزائي الطلاب إلى التمرين الاختباري الثالث، وهو اسم التمرين: تنفيذ انفراد كوع بمقطع مستطيل على الورق ثم على الصاج وفق الأبعاد المعطاة ولحامها. أيضا كل تمرين خطوات الحل. هذا هو الكوع، كوع بمقطع بزاوية 90 درجة، الكوع بمقطع دائري، بمقطع عفوا مستطيل، طول المستطيل 125 ملي وعرضه 100. هنا المسافة بين بداية الفتحة ونهاية الفتحة هي 200 ملم. هنا نصف قطر الفتحة الداخلية 200، القوس الداخلي 200، ونصف قطر التقوس الخارجي لم نكتبه هنا لأنه يمكن استنتاجه بإضافة 200 إلى 100 فيصبح نصف قطر القوس الخارجي هو 300 ملم. المواد والأدوات والتجهيزات أو مستلزمات الأداء: وحدة اللحام بالغاز وملحقاتها أو أسلوب لحام آخر، معدات الوقاية الشخصية، أدوات ووسائل التنظيف، المواد الواردة بجدول القطع بالأشكال والأبعاد المحددة. هذه الفقرة تحديدا، ما هي هذه المواد؟ يمكن أن يكون واردا بعض البراغي والصواميل ومسامير البرشام، فإذا يجب أن أيضا تتوفر لتنفيذ بعض التمارين. أدوات رسم، أدوات التخطيط والأعلام، مقصات، براغي، ريش، ثقب، سندان، قالب. الزمن اللازم للطالب لإنجاز مثل هذا الاختبار هو 8 ساعات. نعطي للطالب بعض الإرشادات ليكون عالما أو عارفا بأي النقاط سنقوم بتقييم عمله. أولا تطبيق تعليمات السلامة المهنية، رسم الانفراد على الورق المقوى وفق مقياس الرسم المحدد، قص الانفراد المرسوم ولصقه على الصاج، تنفيذ عمليات اللف والثني وفق المواصفات الفنية. نكمل أيضا تحديد نظام اللحام وفقا لسماكة المعدن، فحص جودة اللحام وإصلاح الوصلات المعيبة. هذه هي النقاط التي سنقيم على ضوئها مدى جودة تمرين الطالب أو مدى تنفيذه للخطوات بشكل سليم أو بشكل عشوائي وغير ضعيف. نبدأ بخطوات الحل. يتألف هذا الكوع من 4 قطع منفصلة بدون وجود أي خطوط ثني أو لف، وتجمع القطع الأربعة باللحام لتشكيل الكوع. فإذا هنا لا يوجد انفراد، ولكن هنا 4 قطع منفصلة. بتحليل الشكل وجدنا أنه يتألف من 4 قطع منفصلة، نقصها على الصاج بشكلها الحقيقي ونجمعها باللحام كلها دفعة واحدة. هذه القطع نبدأ. القطعة الأمامية والخلفية متطابقتين تماما، ويمكن رسمها على الصاج مباشرة بالأبعاد المطلوبة من ثم قص قطعتين منها. فإذا هنا لا حاجة للورق لأنه لا يوجد انفراد بالأساس،
يمكن رسم هذه القطعتين قطعة واحدة ومن ثم نسخها كقطعة أخرى لنحصل على القطعتين المطلوبتين. فإذا يمكن رسم شكل القطعة الأمامية والخلفية مباشرة على الصاج. القوس الداخلي بمقدار نصف قطره 200 ملم، والقوس الخارجي بمقدار 300 ملم، بجمع 200 مع 100. نصل القوسين، طبعا هو ربع دائرة كل قوس، نصل القوسين بخطين نهاية القوسين فنحصل على شكل المطلوب قصه على الصاج. نتابع بالخطوات الحل. هذه هي القطعة الأمامية والخلفية، قطعتين متماثلتين تماما، رسمناها على الصاج ومن ثم قصصنا القطعتين بشكل متماثل. نأتي إلى القطع العلوية والسفلية أو القوس الخارجي والداخلي. القطعتين الداخلية والخارجية عبارة على شكل قوس، وبالتالي انفرادها مستطيل طوله يساوي محيط القوس وعرضه هو طول ضلع المقطع. فإذا القوس الداخلي هو بنصف قطر 200، وبالتالي سنحصل على مستطيل ببعد أقل بالطول ونفس العرض. أيضا القوس الخارجي بنصف قطر 300 سنحصل أيضا على مستطيل أيضا. هذا هو الشكل، يجب قصه ومن ثم ثنيه أو لفه على شكل قوس داخلي وخارجي أثناء عملية اللحام، يمكن اللف أو خارج عملية اللحام. هذه هي القطعتين بعد الرسم والقص على الصاج. تجميع القطع بالتلقيط مع لف القطع الخارجية والداخلية على حرف القطع الأمامية والخلفية، وأكمال خطوط اللحام بشكل كامل. فإذا هنا نقوم بعملية التلقيط قبل الخطوط بشكل كامل لتثبيت القطع الخارجية والداخلية مع الأمامية والخلفية. عندنا التأكد من عملية التثبيت بشكل صحيح نكمل عملية اللحام. إذا أكملنا عملية اللحام بشكل كامل وبشكل صحيح ودقيق سنحصل على الكوع بشكله النهائي كما يظهر الشكل. أعزائي الطلاب، في نهاية درسنا لهذا اليوم أتمنى أن تكونوا قد أخذتم الفائدة المرجوة من هذا الدرس وتعلمتم كيف تقومون بتنفيذ هذين التمرينين الاختباريين، التمرين الاختباري الثاني والثالث. شكرا لمتابعتكم هذا الدرس، وإلى اللقاء في دروس قادمة.